مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. بتمنى تكونوا بألف خير انتوا عم بتشوفوا فيديو اليوم. وصفة اليوم من ألذ وأشهى الوصفات ورح تعجبكن كتير، لأن عملناها بطريقة سهلة وبسيطة وشويناها بلا فرن وحشيناها حشوة لذيذة. عملنا وصفتنا لليوم وخليناها تستوي بمقلية على النار، على الغاز يعني، من دون فرن من دون تعب. والحشوة فيها كانت حشوة الفاهيتا، الدجاج مع الخضار، وعملناها بعجينة هشة ورح تنجح حتى مع المبتدئين. حكيت خلال الفيديو على كذا ملاحظة مهمة، لو اتبعتوها رح تساعدكم بنجاح الوصفة. عجينة هشة وطرية ومستوية تماما من جوا ومن برا، وطبعا من دون قلي. نحن مقلينا العجين أبدا، شويته مثل ما واضح قدامكم بمقلاية، وكانت النتيجة أكتر من رائعة. تابعوا مع الفيديو ويلا تنبلش. بداية رح نعمل العجين. أنا استخدمت هذا الكوب، استخدموا أي كوب مش مشكلة أبدا. حطيت كوب من الحليب البودرة، بحط عليهم ملعقتين طعام ممسوحين من الخميرة الفورية، وملعقتين طعام من السكر، وكوبين من المي الدافية. ضروري المي تكون دافية تتفور معنا الخميرة. هلا بدي حركهم كتير منيح تيمتزجوا مع بعضهم كل المكونات. بنطر عليها شوي صغيرة وبلاقي الخميرة تفاعلت عندي، خاصة إذا المطبخ دافي بتلاقوا الخميرة دغري تفاعلت. هلا صار وقت إني أضيف الطحين أو دقيق القمح. رح ضيف 5 أكواب من الطحين، طحين منخول. أنا دايما بنخله قبل التصوير تما أخد وقت قدام الكاميرا. سعة الكوب عندي 300 مل. هلا صار وقت إني أضيف نصف كوب من الزيت، أي زيت نباتي ما في مشكلة أبدا. وكمان رح ضيف ملعقة طعام من البيكنج باودر، وملعقة طعام ممسوحة من الملح. منقلبها شوي صغيرة مع الطحين وببلش أعجن. طبعا فيكم تستخدموا العجانة أو الهاند ميكسر، بس دايما أنا بجرب أتجنب الأجهزة الكهربائية لأن بعرف في ناس مش متوفرة عندها، تتشوفوا إنه بتنجح معكم حتى لو ما كانت عندكم العجانة. وضروري العجينة تضل معنا لاصقة أحبائي، تكون لاصقة شوي، ما تشدوها بالطحين أبدا. هلا صارت جاهزة وبتركها ترتاح ساعة. هون مننتقل على الغاز تنعمل الحشوة لبين ما كانت اختمرت العجينة عنا. بحط عندي مقلاية على النار وبحط فيها شوي من الزيت النباتي، تقريبا 3 ملاعق طعام، وبحط فيها ملعقة طعام مليانة من التوم المفروم. بقلبهم بالزيت كتير منيح لبين ما كانت طلعت ريحة التوم، وبضيف عليهم صدر واحد من الدجاج يكون مقطع مكعبات صغيرة، ومنقلبهم مع الزيت والتوم لبين ما الدجاج كمان غير لونه. هو الدجاج أول ما ببلش يغير لونه بيطلع هذا المي، ضروري جدا اترك هذا المي ينشف تماما. هلا صار جاهز عندي. رح ضيف عليه التوابل، رح احط له ملعقة طعام مليانة من بهار الدجاج، وملعقة صغيرة من الكمون، ونصف ملعقة صغيرة من القرفة، ونصف ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود. دايما بحب اطحنه فريش، بحس هيك نكهته ألذ. أكيد ما بنسى ملح، رح احط نصف ملعقة طعام، الملح دايما حسب الرغبة. منقلبهم كتير منيح مع بعضهم، ويا عيني على الروايح شو بدي احكي لكم. هلا بضيف 3 حبات من الفليفلي، انا اخترتهم الوان. قلبهم مع بعضهم منيح. طبعا فيكم تضيفوا لون واحد اذا ما كان متوفر عندكم الالوان. وبضيف كمان عليه نصف كوب من الذرة، وبقلبهم كمان معهم كتير منيح. هلا هي هون صارت جاهزة عندي، بتركها تقريبا 10 دقايق وبطفي تحتها وبنطر عليها تتبرد تماما. ما بيصير احشيها بالعجين وهي دافية ابدا. بهالأثناء عجينتنا اختمرت ما شاء الله، الله يبارك. عجينة هشة وقطنية، اخد الهشاشة من نوعين التخمير اللي حطينا، البيكنج باودر والخميرة. طبعا ضروري نضرب البوكس بنص العجين ومنلم العجينة على بعضها ومنفرغ الهواء منها. رح شيلها هلأ من الجاط وبحطها عندي على لوحة الخشب، وبقطعها على حسب أنا قد بحب حجم القطعة. يعني أنا بفضل هيدي الكمية قطعها ل 16 قطعة. بشوف يعني 16 قطعة رح يكون الحجم كتير منيح. منكور كل قطعة بهذا الشكل. ما في داعي لا نرش طحين ولا ندهن ايدينا بالزيت، ما في داعي ابدا.
هون بعد ما كورنا العجين رح بلش احشيهم. طريقة الحشي ولا اسهل من هيك. بمد العجين بشكل كروي، بحط فيها جبنة، وبحط فيها من الحشوة الدجاج. كونوا كريمين بالحشوة، كتير بيلبقلا ان كنت تدعموها بالحشوة. برجع بحط عليها شوي من الجبنة تتمسك الحشوة على بعضها، وبسكر أطراف العجين منيح على بعضها. اعملوا جهدكم انتوا عم بتسكروا أطراف العجين، تبعدوا عن الحشوة والجبنة تتسكر معنا كتير منيح. وبعمل كل الكمية بنفس الطريقة. هون بدي أقول شغلة، إنه فيكن تحشوها انتوا أحبائي بالحشوة اللي بتحبوها. يعني هاي العجينة بالتحديد بيلبق لك كل أنواع الحشوات، إن كان حلو ولا مالح. هلا مننتقل على الغاز. النار بخففها كتير منيح تحت المقلاية، وبحط رشة بسيطة من الزيت، بدهنها بالفرشاية توزعها بكل المقلاية. إذا ما كانت متوفرة عندكم الفرشاية دهنوها بمحرمة كمان بيصير. وبحط فيها الفطاير على قد ما بتساع المقلاية عنا. المقلاية عندي هون ساعة 5 فطاير. تأضمن استواء العجين من جوا رح غطي المقلاية، وبعد مرور 10 دقايق رح اقلبها ورح اشوف انها اخدت هذا اللون الحلو، لون اشقر جميل. وبقلبهم كلهم تياخدوا لون من تاني جهة. فعلا طريقة سهلة وسريعة، يعني حقيقة ما بتاخد وقت، ولذيذ، وبتضل هشة وطرية لتاني وتالت يوم كمان. يعني فيكن تاني يوم إذا ضل منهم طبعا تسخنوها بالميكروويف، أو ترجعوا تسخنوها بنفس المقلاية للناس يلي مش متوفر عندهم الميكروويف. ورح تكون مثل ما كأنكم عاملينها هلأ. حقيقة ما في ألذ من هيك فطاير على الغداء أو على العشاء. أنا دايما بس أعمل هالوصفة، يعني بعمل شي 3-4 حبات تقريبا، 3-4 حبات بالآخر، بحشيهم الشوكولا قابل للدهن، وبتطلع مع هالعجينة جدا لذيذة. مثل ما شفنا أنا هلأ عم بمسح المقلاية بمحرمة، ورح أرجع أدهنها زيت عن جديد. كل ما بدي أحط وجبة جديدة من الفطاير بعمل نفس الخطوة. بحط فيها الفطاير، وخلال 10 دقايق بيكون أول جهة استوت، وتاني جهة بتاخد تقريبا 7 دقايق مش أكتر. والنار بدها تكون جدا خفيفة تحت المقلاية. عم فرجيكن وحدة عن قريب، فعلا منظرها مشهي. رح افتح وحدة تكون بردت شوي صغيرة، لأن حقيقة بعدهم سخنين. أنا حملتها بالمحرمة، شوفوا قلبها من جوا ما شاء الله، شي أكتر من رائع. هون حابة أحكي لكم عن السر بخصوص الجبنة. كيف بدكن الجبنة تمط معكم بهالطريقة؟ بحياتكم ما تشتروا الجبنة تكون مبروشة، دايما جيبوها بلوكات وانتوا برشوها بالبيت. شايفين النتيجة؟ شو حلو، قلبها من جوا مستوي تماما. أنا برجع بحطن شوي هيك على جنبهم قبل ما اشيلهم تأضمن استواهم تماما. شغله جدا سهل مثل ما شايفين. أنا بنفس الوقت عم بحشي وعم بشوي، فشغلهم ما أخد مني كتير وقت صراحة. رح أفتح قدامكم هاي وحدة تانية، شوفوا النتيجة. ما شاء الله، أكتر من رائع. بنصحكم جربوها، ما رح تندموا أبدا. هون تقريبا بلشت تجهز كل الكمية عندي، وهون حبايب قلبي أنا بينتهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي يكون عجبكم وتكونوا أخدتوا أفكار، وبرجع بقلكم أهم شيء إنكم تكونوا استفدتوا. ومثل ما قلت لكم فيكم تحشوها شو ما بدكم، إن كان بدكم حلو أو مالح، بس أهم شيء العجينة ما تشدوها بالطحين، هيدا أهم شيء. وإذا كان عندكم أي سؤال اكتبوا لي تحت بالكومنتات، أنا رح أعمل جهدي إني جاوب على قد ما فيني من الأسئلة. آخر شي بقلكن إياه إني بحبكن كتير يا أحلى ناس. كومنتاتكن دايما بتفرح قلبي من جوا. بحبكن كتير، ومنلتقى بفيديو جاي إن شاء الله. باي.